وكيسان خدود وتفاح. Ladies and ladies، اليوم غندويو عليك نتايا المعكاز. داكشي علاش ال sujet ديال اليوم غادي يكون العكز. انا vraiment وصلت لواحد ال level ديال العكز فوق شي اسم ديال معكاز. دابا انا مابقيتش كنتسمى معكاز، وليت انا فنان في العكز. حتى الا بغيتي توصل داك المستوى اللي وصلت ليه ما يمكنش، حيت غير العباقرة اللي كيوصلوا ليه في العكز بطبيعة الحال. وانا من الناس اللي ما كتصيفط لهمش audio فيه شي 20 ثانية كيسمعوا فوادو. دابا انت audio فيه 20 ثانية خصني نسمعوا فوادو، دوك 40 ثانية، دقيقه، دقيقة فهمتي؟ دوك النواحي كنبقى ندير لهم غير ديك عجباني. بغيت نعرف انا دوك الناس اللي كيبقاو يديروا لك audio فيه دقيقه، 2 دقائق، شنو كيستافدوا؟ ها كيعذبوك معاهم. داكشي علاش بقى ندير لهم غير اعجبني. اصلا ما كيقول في داك ال audio والو، ما كيحربق، دير غير جابني كيبقى يشكي عليك الشكا والبكا. وانا حتى من الناس اللي كينعسوا بزاف، كنقصد باللي كينعسوا بزاف هي يمكن ينعس حتى 50 ساعة على 24 ساعه، ما عنده حتى شي مشكله، شي حاجة عادية جدا. دير سبات الشتوي شي حاجة عاديه، هاي الا مدي وفقتي شي حاجة عادية بطبيعة الحال. نعس حتى 100 عام بحال دوك اصحاب الكهف، شي حاجة عاديه، شي حاجة عادية عندي انا نقدر نديرها وانا مرتاح. هادشي اللي غيخلينا ندويو على واحد القضيه: علاش ديما فاش كتسمع شي حاجة بالعكز، فهمتي، بحال كيقول لك شي واحد معكاز، كيجي في راسك بلي كينعس بزاف؟ وهادشي اللي غيخلينا نبشركم اخي الكسول، اختي الكسوله، بطبيعة الحال اللي كينعس بزاف هو السبع. فراسكم بلي السبع تنعس من 16 ساعة حتى ل 20 ساعة. هادشي كيعني بلي انا سبع، حتى واحد ما عنده الحق يقول لي لا. السبع في الناس بطبيعة. وبطبيعة الحال كما كاين شي افعال كيبينوا بلي انت انسان عبقري، كاين شي افعال كيبينوا بلي انت انسان مود ديال العكز. صافي انت الاخر ديال الاخر في العكز وديما كديرهم. واليوم غادي نفرشك يا المعكاز. اول حاجة كيحسب بلي حتى واحد ما كيعرف بلي انت مع 12 ديال الليل مع ديك غادي الجوع ديال دوك الوحدة كيبدا يشدك ديك التحفيز، وكتبقى تعمر التليفون عندك 6، 6 ودقيقة، 6 وجوج دقائق، في الاخر معاك كتصوني ديك، ولا كتفيق من النعاس، ولا كتكون كتقصر شي شوية كتشد ديك الجوع، كتكون vraiment شوية غادي تموت من الجوع، كتمشي للكوزينه، ها انت مشيتي دابا باش تاكل، ولكن ما تلاقيتي حتى شي حاجة طايبه. so شنو غادي دير؟ الانسان الطبيعي غادي يمشي يطيب. انا وياك اللي فنانين في العكز غادي نرجعو غنسدو ديك الثلاجة وغنرجعو فين نعسو كما العادة. ولا فاش كيعطيكم شي استاذ شي تمارين ولا شي حاجة بحال هكا، كيعطيكم شي، المهم هو في العطلة كيعطيكم شي كتابه، ديك الكتابة اصلا كتكون عليك انت قبل العطلة خصك تكتبها، عاد كتفطر حيت غادي يصحوا بعد العطلة، وكتكون شي 40 صفحة ولا شي 60 صفحة ولا ما عرفت انا شحال، كتخليها حتى نهار الحد وباقي في العشية الناس كتبوا سالاو وقراو، وانت يلاه غتكتب الدفتر في ليلة نهار الحد وما كتكتبوش، وكتمشي مع الصباح، وبطبيعة الحال كيقول لك الغد اللي خصك تجي كاتبو. وبطبيعة الحال باش نبين لكم شحال انا معكاز، انا معكاز لدرجة اني كنفيق مع الصباح، بلاص ما نقاد بلاصتي كنمشي كناخذ الكاشه وكنخطي بها خويا الصغير. أنا وأخي شي حبان فيه حيت باش يفيق هو، فهمني، باش يفيق هو يقولوا لي راه انت ما قديتيهاش. العكز مخلط بشوية ديال الذكاء. Anyway وصلنا للاخر ديال الفيديو، وباغي نقول لكم واش عارفين باللي اكبر معكاز على وجه الكره الارضية هو انت اللي كتفرج فيه وباقي ما دايرش ليه abonner. داكشي علاش داير ليه abonner، تفرج في الفيديوهات اللي قبل هادو وصافي. نشوفكم الفيديو الجاي.